نحن هنا في مدرستنا نتناول وجبتين كل يوم. بعض الطعام جديد بالنسبة لك ولكنه مفيد لك وجيد لك، وما عليك سوى تذوقه. يقدم الطعام كالتالي: بإمكانك إحضار وجبة الغداء من المنزل أو تأخذها من المدرسة. نحن نتناول وجبة الإفطار والغداء في مدرسة نورث داخل الصف. يقدم الفطور في الصف قبل موعد المدرسة، وسوف يكون لك الخيار باختيار وجبة الغداء. كل أنواع الأكل موجودة هنا. نحن لا نقدم لحم الخنزير في مدرسة نورث، وبإمكان ولي أمرك أن يطلب من المدرسة بأن يوفروا لك لحم حلال أو وجبة مكونة من الخضار. إذا كان لديك أي سؤال عن الأكل فاسأل معلم أو معلمة الصف. بعض أسماء الوجبات قد تبدو غريبة لك. هوت دوغ ليس لحم كلاب وليس طعام مخصص للكلاب، بل هو لحم تركي أو دجاج، وهو أكل صحي ومفيد للأطفال. سوف تخدم نفسك في موعد الغداء. لا تنسى الذي اخترته في الصباح. سوف تأخذ صينية وتأخذ وجبتك التي اخترتها، بالإضافة إلى نوع واحد من الخضار ونوع واحد من الفاكهة، مع اختيار حليب أبيض أو حليب شوكولاتة. الأكل متوفر بكثرة لكل الأطفال. اصطف مع بقية الأطفال ولا تتدافع مع الآخرين. تذكر احترام الجميع. بعد اختيارك للأكل اعطي اسمك للمسؤولة عن الأكل، وبعدها سوف تتناول الغداء. بإمكانك إحضار طعامك من المنزل. اختار الوجبة المناسبة التي لا تحتاج لثلاجة ولا تسخين، وخاصة الشعرية الجافة. أنسب وجبة للغداء ساندويتش، لفة، فاكهة وخضار. إذا شاهدت شخص كبير أو طلاب آخرين عملوا هذا، اصمت واستمع، لديه معلومة مهمة. بعد الانتهاء من الأكل ارمي البقايا في سلة الوساخة وكن مسؤولا. كيفية استعمال غرفة الطعام. ستجد متعة جيدة عند تناول الوجبة الجديدة بالنسبة لك والاستمتاع مع أصدقائك الجدد.